مرحبا، كيفكن؟ اليوم بهيدي الحلقة رح نحكي عن موضوع جديد. الموضوع اليوم هو الحرب بلبنان. مثل ما بتعرفوا انه هلأ في حرب بلبنان، وأنا بما انه هيدا أول فيديو لإلي من بعد ما بلشت الحرب، فما بقدر إلا ما احكي عن هيدا الموضوع. اليوم رح احكي بطريقة سهلة، بطريقة واضحة مثل العادة، كرمال تقدروا تتعلموا كلمات جديدة وتقدروا تفهموا. ما رح نحكي اليوم عن أسباب الحرب، يعني ما رح نحكي ليش في حرب، رح نحكي عن نتيجة الحرب. يعني أنا اليوم رح خبركن شو عم بيصير بلبنان، شو عم بيصير بالناس بلبنان، كيف الناس عايشة هلأ بالحرب. يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. عن جد ما بعرف من وين بدي بلش. الوضع بلبنان كتير صعب وكتير معقد، كتير معقد. يعني لازم خبركن انه نحنا قبل ما تبلش هيدا الحرب هلأ من أسبوعين تقريبا، نحنا ما كنا عايشين بسلام. يعني نحنا ما كنا عايشين بطريقة طبيعية، كان الوضع مش مستقر، كان في كتير مشاكل، وكل الناس كانت عارفة انه بيوم من الأيام رح نوصل لهون والحرب رح تجي. اوكي، ما خبرتكن انه اكيد كمان كان في حرب تانية قبل هيدا الحرب. يعني نحنا مش من زمان ظهرنا من حرب وهلأ عم نفوت على حرب تانية. من سنة ونص تقريبا كان في حرب، وهلأ كمان رجعت الحرب. وبين هيدول الحربين، يعني من سنة ونص لهلأ نحنا كنا عايشين بقلق. يعني نحنا كنا قلقانين، خايفانين، وما كنا مرتاحين 100%. هلأ أكيد مش كل الناس، يعني في ناس كانت تقريبا عايشة بطريقة طبيعية، بس أكتر شي الناس يلي هن عايشين بالجنوب، يعني بجنوب لبنان، يعني قريبين على الحدود الجنوبية، هول الناس ما كانوا عايشين بطريقة طبيعية بكل هيدي الفترة، يعني من سنة ونص لهلأ. بس هلأ بلشت الحرب، يعني رسمياً يعني خلص نحنا هلأ عايشين بحالة حرب، وكل لبنان مش مرتاح، وكل لبنان حاسس بهيدا القلق وبالخوف. فشو صار؟ يعني أول ما بلشت الحرب تقريبا من أسبوعين، يعني بالبداية شو صار؟ في كتير ناس ظهروا من بيوتن لأنه ما كان في أمان، خاصة بمنطقة الجنوب. شو يعني؟ يعني آلاف الناس اضطروا يعملوا هيدا الشي. يعني كان ضروري انه يظهروا من بيتهم، كان ضروري انه يتركوا بيتهم وياخدوا غراضهم ويفلوا. وفي كتير ناس عملوا هيدا الشي، آلاف الناس. أول يوم الحرب لما بلش القصف، يعني ولما بلش الضرب، ظهرت الناس بسرعة من بيوتها، وأكتر من 50 أو حتى 100 ضايعة بالجنوب ظهروا منهم الناس. عم تتخيلوا يعني الوضع كيف كان أول يوم بالحرب؟ كان في آلاف الناس بالسيارات عالطريق، ظاهرين من الجنوب ورايحين باتجاه الشمال، يعني باتجاه صيدا
وباتجاه بيروت وباتجاه الجبل. في كتير ناس كانوا على الطريق والناس علقوا. شو يعني؟ يعني سكرت الطريق ما بتقدر تستوعب هيدا العدد الكبير من السيارات. سكرت الطريق، يعني الطريق صارت مليانة بالسيارات والناس علقوا بالسيارات على الطريق ساعات وساعات وساعات، تقريبا 12 ساعة أو أكتر. حتى في ناس علقت على الطريق أكتر من 12 ساعة. عن جد الوضع كان كتير كتير بشع وكتير كتير صعب بهيدا النهار. ولوين راحت الناس؟ يعني إذا واحد ظهر من بيته لوين بده يروح؟ في ناس راحوا استأجروا بيوت، وفي ناس راحوا لعند قرايبهم. في ناس عندهم قرايب، يعني عندهم أهل، عندهم حدا من العيلة عايش بمنطقة تانية راحوا لعنده. وفي ناس ما عندهم حدا يروحوا لعنده وما بيقدروا يستأجروا بيت، راحوا على المدارس. هلأ أكيد المدارس بلبنان مسكرة، يعني الولاد بكل لبنان تقريبا ما عم بيروحوا على المدرسة. ليش؟ أكيد بسبب الحرب، وتاني شي لأنه هول الناس يلي هن ظهروا من بيوتن راحوا على المدارس، وهول نحنا منسميهم نازحين بالعربي. نازح يعني شخص نزح من بيته من منطقته واضطر يروح على منطقة تانية لسبب معين، فنازحين راحوا على المدارس. في أكتر من 800 مدرسة بلبنان هلأ فيهم نازحين. ونحنا كمان منقول مهجرين بلبنان، يعني منسميهم مهجرين لأنه هن تهجروا من بيتهم، كأنه هلأ هن عايشين بهجرة. أوكي، ف بس بدي أخبركن إنه بلبنان يعني ما في محل لا هيدول النازحين، يعني هيدول المدارس ما بكفوا، يعني ما في مدارس كفاية لكل الناس يلي اضطروا يظهروا من بيتهم. إذا هلأ بدي أخبركن عن الوضع، في تقريبا أو أكتر من 800 ألف شخص ظهر من بيته بلبنان. يعني هول الناس ظهروا من الجنوب، ظهروا من بيروت، من ضاحية بيروت الجنوبية، وفي ناس ظهروا من البقاع. يعني عم تتخيلوا 800 ألف شخص هن هلأ عايشين برات البيت وعايشين بظروف كتير صعبة. 800 ألف شخص يعني تقريبا عدد كتير كبير، رقم كتير كبير، وتقريبا 15% يعني من لبنان كله، من سكان لبنان كلهم. إذا لبنان فيه شي 7 مليون شخص عايشين فيه، 15% من هول الناس هلأ هن عايشين برات البيت أو إنه هن نازحين. يعني الوضع عن جد كتير صعب. أكيد هن هلأ عايشين بالمدارس، بس بالمدارس الحياة أبداً أبداً مش طبيعية، لأنه لبنان مش مجهز لهيدا الحرب، يعني مش جاهز. يعني بالمدرسة ما في كل شي، ما في كل شي ليقدروا الناس يعيشوا بطريقة شبه طبيعية، يعني نص طبيعية حتى. ما في كل شي للأسف. ومش بس هيك، يعني مثل ما قلت لكم قبل شوي، هيدي المدارس ما بتكفي، يعني هي منا كافية لا تقدر تستوعب كل الناس. كرمال هيك قلتلكن انه في 800 ألف شخص هن نازحين، بس
100,000 شخص هن هلأ قاعدين بالمدارس، والباقي مش معروف وين. يعني نسبة كتير كتير قليلة هي يلي قاعدة بالمدارس، والنسبة الأكبر هن في جزء عايشين عند أهلن متل ما خبرتكن، عايشين عند أهلن بمناطق تانية فيها أمان، أو في جزء استأجروا بيت، استأجروا بيوت، وفي جزء صراحة ما لقوا محل يقدروا يروحوا عليه للأسف الشديد. وهول الناس هلأ عايشين عالطريق، يعني عايشين بخيم. كتير الوضع بشع، ما بقدر خبركن قديه. وفي ناس يعني أكيد معن ولاد، معن ناس كبار بالعمر، عم بيناموا عالطريق، عم بيناموا بالسيارة، عم بيناموا بالخيمة. وهلأ بلبنان برد صراحة، برد وهوا وشتا. حتى هيدا الخيمة أو هيدول الخيم يلي هن عملوهن بإيديهم، يعني حتى مش خيم حقيقية، هيدول الخيم كمان هلأ طاروا بسبب العواصف، بسبب الطقس. يعني بالنهاية هيدا حرب، وأكيد الوضع هيك رح يكون للأسف، لأنه لبنان يعني ما عنده خطة، أو ما عنده مراكز لتقوى هيدول النازحين. يعني هلأ هن المدارس بلبنان هن اسمن مراكز إيواء، يعني مراكز لتقوى النازحين، يعني مراكز تستقبل هيدول الناس. هيدا هو المعنى. وأكيد هول الناس يلي دهروا من بيتن في جزء كتير كتير كبير منن، يعني أكتريتن أو الأغلبية أغلبيتن ما عم بيقدروا يشتغلوا هلأ. يعني هن عايشين بمنطقة كتير بعيدة عن منطقتن، وأكيد بوضع كتير صعب إنه يقدروا يشتغلوا. فمش بس هيك، هلأ كل شي صار أغلى بلبنان. الأسعار طلعت، يعني الأسعار زادت، الأسعار صارت أغلى من قبل. في أشياء كتير صارت أغلى، مثل البنزين، أكيد الكهرباء، المازوت، وشو كمان الأكل، أكتر شي اللحمة، الخضرة. يعني هيدا هو الوضع. نحن هلأ بشهر رمضان، وبالحالات الطبيعية يعني بالأيام العادية دايما لما يبلش رمضان الخضرة بتصير أغلى، لأنه نحن كل يوم بنعمل فتوش. يعني فتوش هيدي السلطة فيها كتير أنواع خضرة، فيها يعني مينيمم 6 أو 7 أنواع خضرة. فكل الناس بتبلش تشتري خضرة كتير برمضان، وبتصير الأسعار أغلى، يعني تغلى الأسعار. فكيف هلأ مع حرب؟ أكيد هيدا الحرب أثرت على كل الناس، أثرت على كل اللبنانية. بس أكيد لازم خبركن إنه يعني الناس يلي هن بعدن عايشين ببيوتن مثل أنا، أكيد هلأ حياتن أسهل من الناس يلي اضطروا يدهروا من بيوتن. أكيد ما فينا نعمل مقارنة. أكيد يعني أنا ألف الحمد لله أنه أنا بعدني ببيتي، وعايشة بمنطقة فيها أمان نسبيا. أكيد نسبيا، لأنه بالحرب ما في أمان. حتى بالمناطق يلي هي آمنة كمان عم بيصير أوقات قصف، يعني عم بيصير في ضرب، وعم بيصير في انفجارات، وعم بيصير في يعني عم يضربوا صواريخ كمان أوقات على بيوت موجودة بمناطق آمنة. هيدا يلي عم بيصير.
يعني باختصار أكيد بالحرب ما في أمان، ما فينا نقول إنه هون أمان أبداً، بس الحمد لله إنه أنا بعدني عايشة ببيتي يعني وما اضطريت إنه أظهر من بيتي، فما بقدر أتخيل عن جد شو إحساس الناس يلي اضطروا يعملوا هيدا الشي. عن جد كتير صعب، كتير صعب إنه بيوم من الأيام حدا يجي ويقلي هون ما في أمان، يلا دب أغراضك اتركي البيت وروحي وفلي. يعني عن جد ما بقدر أتخيل هيدا الشي، بس بنفس الوقت إنه أنا لازم خبركن إنه أنا ماني عايشة هلأ بطريقة طبيعية، ما فيي أقول إنه أنا عايشة وكأنه ما في حرب، ما فيي أقول هيك، ما فيي أقول أنا عايشة وكأنه ما في شي أبداً. يعني إذا أنا عايشة بأمان أهلي مش عايشين بأمان، أنا عندي قرايب بالجنوب، هاي أول شي، وتاني شي كمان عندي رفقة كتير ضهروا من بيوتن وعايشين هلأ بظروف كتير صعبة. يعني أنا ما بقدر أفصل حالي عن هيدا الوضع، ما فيي أقول إنه إيه أنا ببيتي وما في شي وكل شي تمام. يعني حتى لو أنا ما كنت من الجنوب أنا عم شوف اللبنانية، يعني عم شوف الناس قديه عم بتعاني وشو عم بيصير فيها. يعني إذا هن مش مناح وإذا هن هلأ عايشين بظروف كتير قاسية وصعبة، كيف أنا بدي أكون منيحة؟ يعني عم نحكي عن 15% من الشعب اللبناني هلأ عايش عالطريق، يعني فينا نقول بالمدارس نسبة صغيرة، وكمان نسبة متل ما قلنا عايشين مع أهلن بمناطق تانية. بس كمان يعني أنا بعرف ناس عايشين 25 شخص ببيت واحد لأنه ما عندن محل يروحوا عليه، كمان يعني هيدا الوضع كتير صعب. ومن ناحية تانية أنا من أول ما بلشت الحرب يعني من أسبوعين لهلأ كتير عم لاقي صعوبة لأقدر أشتغل، ما عم بقدر أشتغل مزبوط، ما عم بقدر ركز مزبوط، خاصة لأنه ابني معي بالبيت كل يوم لأنه ما في مدرسة. ف يعني عن جد ما بعرف يعني كيف أنا بدي ركز وأشتغل وكل ساعة عم بسمع أصوات القصف أو كل شوي عم بعرف إنه في حدا أنا بعرفه مات بالحرب. يعني ما بعرف كيف أنا بدي أشتغل وركز بهيدا الوضع، كيف بدي أعيش كأنه ما في شي، ما بعرف. ومن ناحية تانية برجع بقول لحالي يعني بيني وبين حالي بقول الحمد لله إنه أنا بعدني ببيتي، والحمد لله إنه أنا بعدني عم بقدر أشتغل، يعني لو إنه بصعوبة بس عم بقدر أشتغل. يعني أكيد أنا اضطريت غير كل شي لأنه بالنهار مستحيل أقدر أشتغل هو وابني معي بالبيت. ابني بعده صغير 4 سنين ونص عمره، مستحيل أقدر أشتغل شي أنا وياه بالبيت. فأنا بدي أنطر ليرجع جوزي من الشغل بعد الظهر لأشتغل شوي، وكمان بدي أرجع أنطر ابني لينام لأرجع أشتغل بالليل كمان. وهيك يعني أنا كتير بكره أشتغل بالليل بس عم بضطر أعمل هيدا الشي، عم بقول إنه الحمد لله عندي فرصة إنه أشتغل، فإنه ليش لأ، ما بعرف. يمكن إذا اشتغلت شوي يعني مش بنسى بس إنه بركز شوي على شي تاني غير الحرب، لأنه كل نهار عم نفكر بهيدا الموضوع، وكل نهار عم نحضر أخبار، كل نهار عم نسمع أخبار بشعة وعم نشوف يعني مشاهد صعبة. فإنه يعني إذا أنا بضل هيك آخر شي بجن، أكيد رح جن،
رح جن من الضغط يعني ومن التوتر ومن الستريس. هيك برجع بقلكن إنه عن جد أنا يمكن ما بحقلي أحكي شي، يعني ما بحقلي قول أنا تعبانة وأنا متوترة وأنا مش مرتاحة بالحرب، لأنه يعني بالنسبة لغيري إنه أنا عايشة بعدني بظروف كتير منيحة وأحسن بكتير من غيري، ويمكن هيدي هي المشكلة. يعني أنا هلأ ليه مش مرتاحة؟ أوقات كتير بفكر إنه بحس بالذنب يعني إنه ليش أنا بعدني بالبيت وليش غيري ضهر من بيته، فإنه بحس بالذنب عن جد. يعني مش بإيدي، نحن منقول مش بإيدي، يعني أنا ما بقدر غير هيدا الإحساس، ما بقدر أتحكم بهيدا الإحساس، أنا هيك عم حس يعني مش بإيدي. ما بعرف يعني. وبعدين إذا أنا بالبيت عم بكون بالبيت بالنهار، لأنه بتعرفوا إنه أنا بشتغل من البيت، أنا وابني بالنهار كل بالبيت سوري كل النهار كمان، يعني ابني عم يزهق وما بعرف ما عم بيروح ع محل، يعني عم نخاف إنه نضهر، عم نخاف نروح ع محل صراحة. وبنفس الوقت جوزي عم بيروح عالشغل، بس عم بيروح عالشغل بمنطقة ما فيها أمان 100%، يعني دايماً في خطر عليه. فما فينا نقول إنه نحن عايشين كأنه ما في شي، ما في أنا أفصل حالي عن الواقع، عن الواقع يعني خلص هيدا حرب بس أكيد الحمد لله الحمد لله على كل شي، ما فينا نقول غير هيك. والحمد لله حتى لو صار معنا أشياء مش منيحة إن شاء الله يعني هيدي الحرب تكون نهاية الحالة يلي نحنا كنا عايشين فيها، وإن شاء الله هيدي الحرب ما تطول، يعني إن شاء الله ما تبقى فترة طويلة، وإن شاء الله تخلص بأسرع وقت، وإن شاء الله تخلص كل الحروب كمان مش بس هيدا الحرب، وما فينا نقول غير هيك. وإن شاء الله بشوفكن أنا بفيديو جديد. ميرسي لكل يلي عم بيدعموني على باتريون وعلى يوتيوب. إذا بتحبوا تاخدوا النص تبع هيدا البودكاست تبع كل الفيديوز فيكن تروحوا على باتريون وتشتركوا. وأنا كمان عم بعمل دايما ليستا بالكلمات الصعبة، كمان فيكن تاخدوا الليستا إذا بتشتركوا. وبتمنى نهاركن يكون حلو، وإن شاء الله بشوفكن قريبا بفيديو جديد. مع السلامة.